ذهبت إلى السوق لكي أشتري بعض الأغراض. أريد ظروفاً للعيديات. هناك العديد من الأشكال. سآخذ هذا. أخذت أيضاً بعض الأشياء الأخرى. الآن سأعود إلى البيت وأضع العيديات داخل الظروف. اشتريت هذه أيضاً من مكان آخر، لكني لن أستخدمها الآن. أولاً أكتب الأسماء، ثم أضع العيديات داخل الظرف. عيديتي التي سأعطيها الأطفال هذه السنة 50 ريالاً. بعض الأحيان تصل العيدية إلى 500 ريال. سأضع أيضاً كروتاً للمسابقات. كل كرت فيه قصة مختصرة عن نبي من الأنبياء. انتهيت. الآن سأجهز أسئلة المسابقات. هذه النتيجة النهائية. بقي تجهيز صحن التقديم. جهزته منذ مدة، وبقي وضع الشريطة. هذه صحون التقديم الأخرى. وجهزنا أيضاً كاسات الشاي وفناجين القهوة. لقد تأخر الوقت. الساعة الآن 1:30. سأنام. استيقظت في 5:05 لكي أصلي الفجر، ثم أذهب إلى صلاة العيد. صلاة العيد ركعتان. الركعة الأولى فيها 7 تكبيرات، والثانية 6 تكبيرات. بعد الصلاة هناك خطبتان قصيرتان. تجتمع كل العائلة في قاعة كبيرة بعد صلاة العيد. نفطر هناك ونعطي الأطفال العيدية والحلوى. هناك أيضاً هدايا ومسابقات، لكن العيدية هي أهم شيء بالنسبة لهم. هذه واحدة من الألعاب في هدايا الأطفال. إنها جميلة جداً، لكني لم أستطع الفوز أبداً. يستمر العيد من 4 إلى 7 أيام، لذلك سأجعل الأسئلة التي جهزتها في يوم آخر. إنني جائعة جداً. هذا هو صحني. سآكل الآن. كل عام وأنتم بخير. رحت السوق أشتري بعض الأغراض. أبغى ظروف للعيديات في أشكال كثيرة. حاخد هذا. أخذت كمان شوية أشياء تانية. دحين حرجع البيت وأحط العيديات جوة الظروف. اشتريت هذه كمان من مكان تاني، بس ما حستخدمها دحين. أول شيء أكتب الأسماء، بعدين أحط العيدية جوة الظرف. عيديتي اللي حديها الأطفال هذه السنة 50 ريال. بعض الأحيان توصل العيدية ل500 ريال. ححط كمان كروت للمسابقات. كل كرت فيه قصة مختصرة عن نبي من الأنبياء. خلصت. دحين حجهز أسئلة المسابقات.
هذه النتيجة النهائية. بقي تجهيز صحن التقديم. جهزته من أول وكان باقي أحط الشريطة. هذه صحون التقديم التانية، وجهزنا كمان كاسات الشاي وفناجين القهوة. مرة تأخر الوقت، الساعة دحين 1:30. حنام. صحيت الساعة 5:30 عشان أصلي الفجر، بعدين أروح صلاة العيد. صلاة العيد ركعتين، الركعة الأولى فيها 7 تكبيرات، والثانية 6 تكبيرات. بعد الصلاة في خطبتين قصيرة. تجتمع كل العيلة في قاعة كبيرة بعد صلاة العيد. نفطر هناك ونعطي الأطفال العيدية والحلويات. في كمان هدايا ومسابقات، بس العيدية هي أهم شيء بالنسبة ليهم. هذه واحدة من الألعاب في هدايا الأطفال، مرة حلوة، بس ما قدرت أفوز أبداً. يستمر العيد من 4 ل7 أيام، عشان كده حخلي الأسئلة اللي جهزتها في يوم تاني. مرة جيعانة. هذا صحني، حاكل دحين. كل عام وإنتوا بخير.